السلام عليكم، كيفكم؟ إن شاء الله كلكم تكونوا كويسين. أنا أمل. اليوم جبت لكم وصفة كوكيز ليكم من الزمن، من كتر ما هي ما شاء الله ظابطة وما فيها أي مشاكل، لا تنفش بزيادة، لا تنشف، ما تنحرق بسرعة، المهم بيرفكت. بس لازم تسووا زي ما أنا بسوي بالضبط. فنقول بسم الله. في البداية حأحتاج صباع زبدة اللي هي أبو 100 جرام، بس تكون بدرجة حرارة الغرفة طرية. ححط عليها نص كوب سكر أبيض ونص كوب سكر بني رطب. حأدعكهم بالسباتيولا، ما هحتاج أي جهاز، بس هذه سباتيولا وبس، ألين لما يصير معايا القوام كريم زي الكريم. شايفين كيف؟ خلاص كده تمام. حأضيف عليهم حبة بيضة مع ملعقة فانيلا بودرة. حأخلطهم بس أنا لما يختفي معايا البيض، ما تبالغوا كده في الخلط، بس يختفي البيض توقفوا. المهم المكونات لازم كلها تكون بدرجة حرارة الغرفة. حأنخل المواد الجافة، عندي كوب ونص دقيق، الدقيق العادي ده متعدد الاستخدامات زي فوم. حطيت عليهم ملعقة كبيرة نشا الذرة ونص ملعقة كبيرة بيكنج صودا ورشة ملح. حأنخلهم، المكونات كتبتها تحت في صندوق الوصف للي يبغى يرجع لها. وبرضه حقلبهم بالسباتشولا. المهم اشتركوا في قناتي بليز، لأنه اليوتيوب صاير مرة يستهبل معايا بطريقة مرة تقهر، فبليز ادعموني وشيروا هذا كمان الفيديو للناس اللي ممكن تستفيد منه. المهم في الآخر ضفت الشوكولاتة، من بديكم تستخدموا أي شوكولاتة تبغوها، شوكولات شيبس اللي تبغوه. أنا استخدمت 4 أصابع جالكسي سادة، احنا نحب الجالكسي مع الكوكيز، وأحس 4 أصابع مرة كفاية. فرمتها وضفتها عليهم، وآخر حاجة عجنتها. شايفين القوام كيف لازم يكون؟ لا هو ناشف ولا هو قاسي ولا هو طري بزيادة ولا يلصق. المهم زي ما انتم شايفين كورتها. الكور تكون بنفس حجم الملعقة الكبيرة، عرفتوا؟ خذوا بحجم ملعقة كبيرة وكوروها. هدخلها على التلاجة بالضبط نص ساعة في التلاجة. وبس دحين بعد نص ساعة في التلاجة ولعت الفرن من فوق ومن تحت على درجة حرارة 180، وبعدين بدأت أوزعها في صينية الفرن. خليت بينهم مساحة، وحدخلها على الفرن 10 دقايق، مو أكتر من 10 ل 12 دقيقة بالكتير. وخرجتها، شوفوا كيف ما شاء الله. أول ما تخرجوا أي كوكيز، أول ما تخرجوه تحسوه كده مفتفت معاكم، لا تلمسوه، بس يبدأ يتماسك خرجوه. ينشف يعني أو يبرد في الشبك. بس هذه من أنواع الكوكيز اللي حقيقي لازم تعتمدوها. أنا كتبتها في ورقة وملصقتها على الثلاجة، على قولتهم كل ما زانت الجلسة قمت سويته. شوفوا كيف شكلها من جوا، بيرفكت. ما تجلس معاكم درجة حرارة الغرفة في الصالة يعني لمدة يومين كأنها طازة. حقيقي يديني العافية والله من جد. وبس هذا هو الفيديو حقنا اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا تلايكوا لي هو وبس.